تصور فيها من داخل. هاد الحجرة الصفراء هادي. هادي. صباح الخير اخواني اخواتي، اليوم غادي ناخذكم معايا في واحد ال vlog جديد. حنا دابا في شاطئ واد لاو. جينا اليوم هاد الصباح هذا بكري باش نمشيو لشاطئ الحجرة الصفراء. غادي ناخذ واحد الفلوكه نمشيو بها. شوفوا معايا الصباح هذا على جمالية الشاطئ كيف داير. شوفوا معايا المصافي. مروان راه دخل كيعوم. حنا جينا اليوم الصباح بكري، باقي ب 9:30. هي الاجواء ديال البحر. كنتسنى شي فلوكه تجي باش نمشيو لشاطئ الحجرة الصفراء ونعومو فيه. خليكم معنا. المهم هادي هي الفلوكه اللي غادي تهزنا باش توصلنا ديك البلاصة. السي مروان كيستعد حتى هو. هاد البحر اللي غنمشيو ليه دابا سميتو حجره صفراء. هذه الحجرة المكات. هادي حجره مكات. مكات. اجي جينا باش نقادو l'équilibre. اليوم البحر زين. ها؟ زين اليوم تبارك. لا جيت انا 4 ايام هادي. يومين الاولى كان البحر خايب، ولكن اليوم هاد اليومين هادي البحر زين. جيت لقيت ال pédalos ما خدامينش وانتم اياه. ملي كيكون البحر هايج ما كتخدموش. لا ما كاين. كيجي stormo في الحاجة، ما تطلعش على خاطرك، على خاطرك. سبحان الله هذا البحر هذا راه زين. لا البحر نقي. رائع. البلايه هذيك عاودي تبغي الحجر الاصفر حتى هي نقية. لا عرفتي تبارك الله. عرفتي زعما كاين هادشي عندكم هنا رائع يا اخي. كيو. خليهم شي يجونا هنايا. حلوهم والله لا. وهنا تيجيو العائلات زوين، هنا العائلات. حتى الليل زوين. ما كاينش داك الغلا بزاف. شوية القضية مرفوقه. ايه بنادم ماشي تمعش، ولكن ماشي بحال شي بلايص وحدين اخرين تيغنيو عليك. هذيك المنار خدامه ولا ما خداماش؟ ديك المنار خدام بالليل. تخدم بالليل. والماء اليوم عرفتي راه صافي. هذا اليوم الجو خير، عرفتي، راه بارك الله. حنا هذا كنقولوا له عندنا دابا هذاك اللي في السيمانة اخرى كنقولوا له الغرب. دابا حاليا الشرق. صراحة. الشرق. اه. هبط المعدة تعرفوا الى الشرق، طالع من ديك الجهة هذيك تعرفوا الى الغرب. اوكي. البليصه هادي تتصوروا فيها. الماء كي داير، سبحان الله، الماء الروعة بما كان. نبرع السي معتز، الرايس معتز. هو الرئيس دابا تقول شركة الرؤيس عندك تماهي. لا لا. لا لا. الاخوان معايا. يلا تلاحى معتز. السي معتز. تبارك الله. اجي اجي نشدك، اجي. وشاري واحد فلسطيني هو اللي شاري. هذاك اوتيل كان شي ديال الفرنسي ودابا خدا فلسطيني. فلسطيني. ولكن ما محركش. ما خدمش هذا. دابا يبدا يتحرك. فيه واحد الهبطه في شكال قاصحة. هي عنده لقطة ديال مشيت لها البارح. كيلو، لا. ولاو كاينه واحد ال piste من كاين هنا. واحد piste من هنا. هو زوين اوتيل. وهو المنظر فيه زين. piscine. دابا بغا يديروا شي مشروع. هذيك الترامبيه كدير لتطوان. واصله هنا كلشي. كانت 7 دراهم دابا 10 دراهم. 10 دراهم. شحال من كيلومتر؟ شي 30. ما بقاتش كاملة واقيلا، ما بقاتش كاملة. بغيتي تلاح ولا غادي؟ لا ما تلاحش وانا غادي. غنوصلك صافي. اجي من هنا، اجي من هنا، اجي من هنا، اجي من هنا، اجي من هنا. لا ما تلاحش دابا، ما تلاحش دابا. سبحان الله الروعة هادشي. البحر هنا كيفاش هو؟ سبحان الله على هذا الماء هذا كي داير. تقول لي المالديف ولا شي حاجة، المغرب تبارك الله فيه الخير. والله العظيم ما بنادم تيكون ما دايرش. المهم ملي كتجي شوف تبارك الله الماء كيف داير. الله تبارك الله. زعما هادشي راه الروعة. هادشي بنادم خاصو غير يتسارى ويقلب، الله الخير. ويعرف النهار. كل مدينة زايدة كانت ديال الحسيمه، السعيديه، هادشي هادي كاملة playa واحد. تارغه، مشيت لتارغه. ترغى. مشيت للسطيحات. هي زوينة السطيحه. ايه واضحه. كيقولوا امثال. هي مشيت لينا واقيلا. مشيت ليها ومشيت لهذاك طاماريس ومشيت لهذاك زنيتي. أزنتي. ازنتي حتى هو مشيت هي ليه. عندها playa زوينة زين. بحوره رائع. وحنا شبعانين بحر. بصح. ولكن ملي جينا هنا هضره اخرى. يعني هنايا منظر. لا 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 لا. بصح الحبيب ديالي. الله يعطيك الصحة. شوف ضحك، ضحك بعلم. لا. يلا بقى تقدف، سير. بالنسبة للإخوان هذا هو الشاطئ الحجرة الصفراء، وهذاك ال bateau راه جابنا ب 150 درهم aller-retour. مهم صراحة التجربة كتستحق. الروعة بما كان. هذا شاطئ الحجرة الصفراء نسبة لهذه الحجرة الصفراء. خليكم معنا بارطاجيو معكم هاد التبحيرة إن شاء الله. معتز راه هو مشى ليه حدا داك الصياد، ها هو ما عطاش مقابل تما، والشباب هما الناس اللي عندهم البادل. مروان ها هو هنا كيغطس، الماء راه صافي تبارك الله. ما تمشي للمالديف، المالديف هو عندنا غير هنا. بعض الشباب متريبيين هنايا. خاوي هدوء. السي مروان عاجبو الحال هنايا ناشط. نعم. هاد النوع هذا بعد. حجرة حمراء هادي؟ أول مرة كتمشي حجرة حمراء. سبحان الله، كي جاك هاد البحر هذا؟ واه كنهبط كنشوف الحوت، ياك كنشوف الحوت حتى بين. تما كنهز شي حجره كنرميها تبقى يتبعوها. ها الناس هما تيجيو في هاد الفليك هادو. كي جاتك الركبة في الفلوكه؟ كي جاتك الركبة في الفلوكه؟ زوينة. ياك ما خفتي ولا شي حاجة؟ الله سيدي، يلا سيدي تبرع عليك مع راسك. مع الاخوان راه شي صافي، شوفوا معايا كيف داير الماء، روعه بما كان. مالك السي مروان؟ ها؟ مالك؟ والو. انت جالس هنايا؟ هو هذاك كيصيد تما وشد واحد الحوته صغيرة. واحد الدلاحه حتى هي كتبرد. الاخوان جينا نفطروا هنا، جبنا معنا فطورنا، ما جبناش معنا الطبلة، جبنا معنا غير ال parasol وكرسي واحد، وجبنا معنا الفطور. قادو المسمن والكاشير، حليوات والكرواسة والعصير وهادشي اللي عطا الله. والجلسة أهم حاجة هي الجلسة قدام البحر. ومعتز ما سول لا في فطور لا في حتى حاجة، نسانا كاع ومشى جلس حدا داك الصياد. ها هو. سبحان الله يا اخواني، دخلت لهاد البلاصة هادي، شوفوا معايا هاد البلاصة هادي، ايوا جينا دخلنا ليها. نمشيو تما. سير انت الاولاني. Les grands les premiers. Les grands les premiers. Et les moyens les premiers, les petits. Les moyens les premiers. لا، الكبار هما الاولين. مع اخوان الجمالية ديال هاد البلايص هادو. المهم هنا راه تيبان لكم الحوت. ها هو كاين هنايا. هاد الصخور، هاد المناظر ديالها جد جد رائعة. سبحان الله، هادشي الروعة بما كان. الشباب راهم كيكتشفوا التعاون. شاد السالطوس هذا. اوه بيبا ليك الخاوه. الله يخليك الخاوه. يلا العايل، يلا يلا ستيتو، يلا. شو الحوت كينقز فوق من الماء. هو هذاك السيد صيد واحد الحوته علمو باشر. اخوان اللي بغى يصيد عليه بالحجره الصفراء، بارك الله الخير موجود. السي معتز، يلا الشباب. الشباب كيوجدوا من يتسالطاو. وصافي تقالت الجولة ديالنا هنايا. ودوزنا هاد الصباح رائع روعة بمكان. صراحة التجربة كتستحق انكم تجيو وتجربوها هنا. لا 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 كما كتشوفوا اليوم راه خارجين في ليكتار. وليداتها كيعوموا. هذا الجولة اللي كيجيب بينا هاد السيد هذا راه كتستحق. المهم كيديك وكيجيبك الصباح حتى كتصل به 150 درهم. وهاد المناظر هادي جيت خلابة. ومن شاطئ مكاد من بعد ما دوزنا نهار زوين، بالخصوص مشينا الصباح الشاطئ الحجرة الصفراء، دوزنا واحد الصباح جد جد رائع صراحة. أنا إخواني أخواتي كنصحكم تزوروا هذا الشاطئ الحجرة الصفراء لأن المياه ديالو جد جد صافية. أنا كنصح أي واحد يجي يزورو صراحة، راه كتستحق أنك تخلص داك الباطو وتمشي تزور، لأن جودة المياه جد جد رائعة. وكنتمنى المشاهد اللي صورت لكم يعجبوكم، وإلى أن ألقاكم في فيديو آخر إن شاء الله. لكم مني كامل الاحترام والشكر ومودتي، والسلام عليكم.